السلام عليكم ورحمة الله. غادي نبداو في الشرح ديال طريقة العمل في برنامج فوتوشوب للديزاين. أول حاجة، قبل قبل من الديزاين خصنا نتعلمو الطريقة باش نجبدو النيتش والطريقة نختارو النيتش علاش غادي نخدمو. المهم اليوم باقي غندير لكم شرح عن الطريقة ديال تويتر، طريقة العمل في تويتر. مثلا ملي كتلقى واحد التغريدة في تويتر، هاد السيدة مثلا كتقول لك أنا حقا أريد هذا القميص، وكتسول دابا السيدة كتقول بالونجلي، كتسول بلي واش هاد القميص يا ريت تكون مازال باقي يكون عاودوا يطلقوا هاد الحملة، لأن هاد الحملة ديال التيشيرت كانت خدامة، كان معروض للبيع، تم وقفوها. قالت لك يا ريت يكون كان هاد التيشيرت دابا غادي نشريه، اش غنديرو حنا. غادي يجي واحد الشرح ان شاء الله، غادي نشرح لكم الطريقه باش تجبدوا الناس، كيفاش تلقاو بحال هاد الناس هادو اللي كيطلبوا التيشيرتات. دابا غادي نشرحوها كيفاش نقادو الديزاين. غادي نجيو لهاد السيده هادي، غنلقاو راسي معلق عليها، هاني انا معلق عليها هاد السيده. صايبت ليها ديجا، صايبت ليها التيشيرت وحطيتو هنا. كيف ما كتشوفوا التيشيرت، علقت عليها. يعني مرة الظهر 34 واحد شافتو. إجمالي مشاركات نقالت على الرابط، جوج الناس اللي دخلوا لك الرابط اللي عندي لا غادي يشرو. تقريبا بعد شي واحد المبيعة. المهم غادي نجيو كنكليكيو على التصويرة ديال التيشيرت، غادي نحفظوها عندنا في التليفون. من بعد غادي نخرجو. هذا الموقع الأول اللي وريتكم، هذا الثاني. هذا علاش كنستعملو؟ إلا كنستعملو لما كنشوفو شي تصويره اللي ما بايناش مزيان، باين فيها مثلا النص الاخر ما باين، او كتبان التصويره باينه وما نصحاش في اللوغو ديالها ما ناصح. كنجيو لهنايا، كندخلو ليه، كنديرو هاد، كنكليكو على هادي. هذا التيشيرت هنا هو هذا. كيف ما كتشوف مثلا لقينا التيشيرت في تويتر، ولكن لقيناه مضبب، ما بيناش الجوده ديالو. كنجيو هنايا كنديرو البحث، كيطلع لنا التيشيرتات اللي كيشبهوا هاد التيشيرت. غنجيو التيشيرت اللي هو هذا. اللي هو هذا غادي ندير ليه التنزيل. نزلنا عندنا في التليفون. كندخلو للفوتوشوب. الفوتوشوب اول مره غادي تدخل الفوتوشوب، غتكليكي على هادي، كتكليكي اللي لاير بيضاء. من بعد غتكليكي على هادي، غادي دير بي ان جي هكذا. هذه الطريقه اللي غنخدم عليها يوميا. من بعد غادي تجي هنايا الزائد، غادي تهز اللوغو اللي بغيت تخدم عليه. ها هو يطلع لنا اللي هو هذا شرينا من تويتر. غادي نكليكيو عليه. هنا غادي نقطعو البلاصة اللي غادي ناخدوها هي هذه. غنكليكيو هنا. غادي نزيدو نكبرو واحد شوية. بالنسبة دابا حنا بغينا اللوغو، بغينا نحيدو هاد اللون الأسود كامل، غنحيدو باش يبقى اللوغو بوحدو. اش غنديرو؟ غادي نجيو لهادي، غنجيو لهنا، غنجيو لهذا الراس هذا، غنكليكيو عليه، غنديرو مفعل، غنجيو لهاد القلم هذا، غنكليكيو عليه. غادي نحطو هاد النقطة في البلاصة اللي بغينا نمسحو. غنحطوها مثلا في هنا في البلاصة كحلة، غنكليكيو. هنا دابا كيتمحى، كيبقى لينا اللوغو بوحدو. شفتو كيبقى اللوغو. الا كيما كتشوف كينشد الكحولية هنايا. غادي نحاولو نزيدو هاد الخط شوية هكاك، تيبان لنا بلي راه مشى، وغنكليكيو على اوكي. من بعد الا كان التيشيرت صغير مثلا بحال هكا، غنكبر نزيد به شويه باش يجي التيشيرت هو هذاك عبر واحد. من بعد كنجيو هنايا، كنديرو التصدير، كنجيو هاد الافتراضي، كنديرو اختياري، كنجيو هنا هذا هو المهم، كنديرو هاد 5400 وهادي
4500. حاجة ضروري هذا المقاس، هذا ضروري جدا. كنديرو حفظ المشروع. يعني لقينا واحد المشكل هنا، يعني نحيدو واحد الزيرو زايد واحد الزيرو، يعني غادي نديرو الحفظ. غنتسناو الصورة تتحفظ ونمشيو غنمشيو دابا نخلو الصورة تحفظ ونمشيو للتيشيت. يعني غندخلو للتيشيت الموقع تاعنا الموقع ديالنا. كما كتشوفوا كونت باش خدام. يعني طريقة سهلة جدا، كنتمنى كلشي يفهمها. نكبرو شوية. يعني غنجيو لهادي باش نقادو ديزاين جديد. كنختارو الديزاين اش غنخدمو. غنديرو التيشيرت دائما سبقو كلاسيكي، دائما هو الاول كلاسيكي. هاد الربعة كنصح كلشي بهاد الربعة، هاد الربعة هما اللي ديما غادي نخدمو عليهم ان شاء الله. من بعد كاين ديزاينات اخرين غنعطيكم العبارات تاعهم، نوريكم الطريقة باش تروجوها وتبيعوهم. يعني دابا غنديرو التتمة. يعني واحد الحاجة اللي ضرورية، يعني كيف ما كتشوفوا هاد التيشيرت هذا كان في تيشيرت اسود، يعني درنا في ابيض ما غاديش يبان لينا مزيان. يعني غادي نخلوه في التيشيرت اسود، هي بغاتو اسود، يعني غادي نجربها في الالوان اللي هي هادي. غنديرو اختيار الكل، ها هي. غنحيدو اللون الابيض باش يبقى اللون الاسود والالوان الاخرى مغلقة. غنجيو ثاني نديرو نفس الطريقة، نفس الطريقة. غنجيو نديرو نفس الطريقة لهذا، قبية حتى هي نفس الطريقة لهذا. بالنسبة للألوان، إلى حسب الكليان باللون الأبيض عطيه اللون الأبيض، باللون الأسود عطيه اللون الأسود. نجي نديرو هاد التحميل العمل الفني، نديرو هادي كل واحد كيفاش غيجي في التليفون ديالو. غادي ناخدو الديزاين اللي صاوبنا اللي هو هذا. غنتسناو بين يشارج شوية. يعني هنايا كتشوفو بلي تحط الديزاين اللي هو هذا. هنا كيعطينا التيشيرت. قد هنا كنديرو بعض البوستات لي زوينين بزاف، مثلا هنا، مثلا هنا. من بعد كندير هذا التأكيد اللي بالخضر. من بعد نجيو لهنا. الفيديو غيكون طويل شوية، لكن أنا نديرو. دابا الثمن عندك غتبيع $22، غتربح $15 اللي هي 3000 ريال في واحد المبيعة. هنا غتبيع $28، يعني 3600 ريال تقريبا. المهم حنا مثلا ابتداء غنبدي هنا نخلوها $16، ربحوها $10 برا 100 درهم مزيانة كابتدائي. ان شاء الله تتحرك شوية ان شاء الله، وديك الساعة زيد في الثمن، نقص في الثمن. غنديرو اكتمال. هنا ردوا معايا البال اخوان، هنا ردوا معايا البال مزيان. يعني كلشي هادشي بالتليفون، كلشي بالعمل بالهاتف صافي. غادي نديرو هنا ليميتيزيسيون.
ليميتي إديسيون يعني طبعة جديدة درت فيها هاد الغلط واقيلا، ولكن مش مشكل. غنعاودها هنا وغنعاودها هنا كما كتشوفوا الأولى الثانية الثالثة ما غاديش ندير الإسباس ياك. ردوا البال مزيان، غنكوبي هادي هنا ونكوبي هنا ونعاود نكوبي هنا، ما غاديش ندير الإسباس. غنزيد مثلا ندير شير كل مرة دير كلمة مرة زيد. المهم زيد 4 حروف تقريبا وكمل. من بعد غادي نكليكيو على هادي هكذا كنكونو كملنا الحملة ديالنا بسرعة. يعني هذه كتعتمد ليك على شوية السرعة، حيت الناس كل الناس الأكثرية الناس دابا خدامين في تويتر. أي تغريدة طاحت ديال شي واحد بغا شي تيشيرت كيسربي هو الأول كيسبقو يقادو ليه. يعني باش ما انت كتسربي بنادم كتربح مع، يعني كتختار واحد في هادو هو هذا مثلا. كتجي لهنايا هادي باش نختصرو ونسربو نعطيو الكليان الرابط باش يشري. كنكليكيو على هذا الرابط بحال هكا، كنديرو النسخ. بالنسبة لي ما كيطلع ليش بحال هكا يصور ويصيفط لي في واتساب. انا نشرح ليه كيفاش. كتكليكي على هادي كدير النسخ، كترجع كتصور كتكوبي كتهز التصويره كدير التنزيل، كتجي كدير التنزيل كتخرج. كنخرجو دابا هاديك درنا في الكونت ديالنا. كنمشيو عند السيدة اللي في تويتر اللي بغات تيشيرت. هي هادي هي السيدة هادي السيدة. هنا كنديرو ليها التعليق، كنعلقو عليها كنقول لها اوردر هير. كنقول اوردر هير كنقول لها زعما يعني طلبي هنا. وكنكوبو الرابط وردوا البال واحد القضية غنديرها دابا هنا. كنكوبو الرابط كنمسحو هاد من حد هاد سلاش اليمين. ضروري الدراري ضروري الا ما مسحتيش هادي ما غاديش يتقرا لك هذا الرابط ديال التيشيرت، يعني ما غاديش يبان في التغريده. من بعد كنحيدو هادي مثلا كنديرو التصويره ديال التيشيرت، ولا مثلا نديرو التصويره اللي شارجينا بحال هكا. يعني بلا ما نعاود نشرح الطريقه. حضرنا التغريده حنا غردنا دابا. اللي هي هادي كما كتشوفوا معنا ها هي هكذا. دابا هي كتجي السيد ولا السيدة اللي كتلاح المنتوج ديالها، كتجي كتلقاك علقت عليها، كتلقاك عطيتها الرابط من تشري الديزاين ديالها التيشيرت ديالها. كتعطيها التصويره ديال التيشيرت، الرابط اللي هو هذا. كتدخل مباشرة كتلقاها ب 16 دولار، يعني الثمن اللي رخيص. يعني إلا مشينا كنقلبو عليه في الثمن ديالو الحقيقي شحال غنلقاو كيبيع 20 أو 30 دولار. كتختار الألوان ديالها اللي بغات، اسم التيشيرت ولا قبية ولا اللي بغات هي كتختار شنو بغات فيها. ملي كتشري اون فوا كتدخل عندك 10 دولار الربحية ديالك أو 15 دولار. هذا هو الشرح ديال الموقع. كنتمنى كلشي يفهم هذا الموقع، هذا الشرح ديالنا اليوم. وكنتمنى من الأعضاء اللي كيتابعونا في القناة وفي مجموعة واتساب يشاركوا الفيديو مع أصدقاء ديالهم اللي مهتمين بهذا الأعمال ديال العمل عبر الإنترنت، ويتعاونوا معنا باش نكملوا إن شاء الله ونكبروا العائلة في اليوتيوب إن شاء الله. ومن القدام أي حاجة جديدة، أي حاجة عندها علاقة بالربح من الإنترنت، الحاجة اللي تكون يعني حاجة اللي ما جربتها أنا ما غاديش نديرها لكم أنا. حاجة اللي في التجربة وحاجة اللي مضمونة إن شاء الله هي اللي غادي نديرو في القناة إن شاء الله تعالى، باش ما نبقاوش نضيعو الوقت على والو. المهم نخليكم مع الشرح. ما تنساوش ديروا لايك يا اخوان. اللايك اللي تفرج في الفيديو ديال لايك يا اخوان، وشاركوا في المجموعات ديال الفيسبوك باش تعاونوا معنا. انا كندير كما كتشوفوا الشرح كان شرح فابور،
يعني واحد الحاجة اللي كنستافد فيها هي يوتيوب. يعني ماشي اصلا بغيت انا نستافد من اليوتيوب، غير بغيت باش نقرب للمجموعة وصافي الناس كتار. ماشي بقى في واتساب كل واحد نشرح ليه، حاجة صعيبة بزاف. المهم ما تنساوش تفرجوا في الفيديو، ديروا جيم، حطوا واحد الكومنتير اللي زوين بزاف يكون محفز لينا، وما تنساوش ديروا ابوني وتشاركوا هذا الفيديو في الفيسبوك ديالكم، في الصفحات ديالكم في الفيسبوك باش تعاونوا معنا. المهم ان شاء الله اي حاجه اي استفسار نجمع في واتساب ان شاء الله، وانا نجاوبكم ان شاء الله في اقرب وقت ممكن.